يا الله. دقيقة بس اسحب تبعي لانه ما لنا عندك. يلا. نقر يلا نقر. يلا يلا يلا، بس عشان تشوفوا لما بيحكي الواحد انه بتزت السنارة تطلع معك سمك لحالها. الله وكيلكم يا جماعة الخير، شيء زي الكذب بالبلد هاي. هاي على التصوير كمان عشان وهاي تصوير يعني عشان تشوفوا. يلا يلا عمي يلا هاتك قرب. كبير ان شاء الله. هات لشوف. ما شاء الله. واه. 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 يا الله. ما في الله وكيلك حياتك. ها ما بيأثر ما شاء الله. شايفين؟ شايفين شلون اللقطة؟ طلع عليها، طلع طلع. معك؟ ما في، بتزت السنارة الله وكيلك من هون الا هي ناقرة سمكة من هون، ما شاء الله. كان وانا عندي مسكت معك صفت، ما تسلاي هاي ابشرك، صفت هاي تعرف شو شغل، شغل نظامي هون. تعالي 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 يا الله. ها تعالي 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 حبيبي. تعالي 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 تعالي، خلي الشباب يشوفوكي، خلي الشباب يشوفوكي. ما شاء الله. زلعين. اطلع اطلع يلا. اطلع. اطلع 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 اطلع. اطلع ما شاء الله. طلعوا. ما شاء الله كان. ليه؟ مدلل والله. والله هاي مدللة هاي. مدللة هاي. بنت حلال وبنت عالم وناس. ايه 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 اهدي لك. انا اسف. طبعا نفرجيكم بس المنظر هذا. طلعوا ما شاء الله عليك. هاي الجرن يا جماعة الخير مليان، هذا مليان. هذا تقريبا فيه هلا بحدود شي 24 او 25 سمكة. هدول تقريبا صيد ما قد ايه صرنا تقريبا نص ساعة، تقريبا نص ساعة، نص ساعة بالضبط اقسم بالله العظيم. ليك ما شاء الله. يلا ادعوا لنا. السلام عليكم.